تبعتوا بنت لأول مرة على هيك مهمة حساسة؟ ما كان في عندي حل تاني، شو بساوي؟ ببعتك انت؟ مستحيل، رح تنام ليلة عنده وأكيد رح يصير شيء، مستحيل جازف فيكي. خايفة تجازفي فيني أنا؟ ما حدا منهم بيسترجي يلمسني ولو بهالقد. بعرفك ومتأكدة. الموضوع خطير كثير وممكن يكون في عنف، ما نكون خايفين عليها؟ يعني إذا صارت لها شي مشكلة بيكون خلص خلصت صلاحيتها. إيه شو هي الجوكر لحتى ما ضحي فيها؟ الجوكر؟ حسيتك خالي. خالك لازم يكون له ذكر بكل شيء. قولتك خليني امشي انا هلا، بدك شيء مني؟ لا بس اعملي لي رنة اول ما توصلي. امرك. سلام. Bye. الجمال كله. دخيل جمال. وانا بس ما قلتي لي شو اسمه؟ فيفي. يا عمري انا.